بيبدأ الاستعداد لرمضان في ألبانيا قبل قدوم الشهر العظيم تقريبا بأسبوعين، بإن المسلمين هناك بتبتدي توزع كتيبات تعريفية بتشرح فضل شهر رمضان. ومع ثبوت الهلال بيحتفل المسلمين بدق الطبول في أغلب شوارع ألبانيا للإعلان عن بداية شهر رمضان، ويفضل الموضوع دوت لمدة يومين كاملين كشكل من أشكال الاحتفال بشهر رمضان الكريم. ومن الحاجات الجميلة جدا هناك إن المسيحيين في ألبانيا بيحبوا شهر رمضان زي المسلمين بالظبط، وبيشاركوا المسلمين العادات الرمضانية الخاصة بيهم. مش كده وبس، وبعض المسيحيين كمان بيصوموا ليلة القدر إيمانا منهم بفضل الليلة ديت. والمسحرات هناك ليه نفس الدور الموجود في عالمنا العربي، ويمكن أكتر شوية، وهو حاجة بتستناها كل الشعب الألباني بمختلف دياناته كل ليلة. وبيهتم الألبان بموائد الإفطار الجماعي، وبيحرصوا على